السلام عليكم خاوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد نحط لكم. اليوم عندنا arrivage تاع les nappes خاوتنا، arrivage les nappes ما شاء الله، table basse تاع عيد ما شاء الله تبارك الرحمن، 100 mille والحلوز 100,000 والحلوز، الله يبارك ما شاء الله، قوة ب la guipure ما شاء الله، tissu تاعها هايل، قوة قوة ب la guipure 100,000 table basse. صح حسين؟ فيها deux couleurs، trois couleurs، deux couleurs، عندك ال gris وعندك ال blanc، عندك ال gris وعندك ال blanc. عندنا هذا الموديل في القضيفه خاوتنا بالدونتيل حسين، ها بالدونتيل ما شاء الله تبارك الرحمن. شحال درنا لها؟ 180 الف خاوتنا، 180. واش فيها les couleurs حسين؟ كاع لون واحد blanc cassé. عندنا هذا الموديل خاوتنا قضيفه في chemin de table مع زوج تاع الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا لها هذه حسين؟ 150 الف. هذه فيها الالوان، فيها كاع الالوان تاعها، 3 pièces 1500، 150 الف ورحلوس 150 mille خاوتنا، 150 خاوتنا، 150، 3 pièces ب 150، 3 pièces ب 150، 3 pièces 150، 150 خاوتنا. هذه chemin de table مع زوج هذوك الصغار ولادها ما شاء الله، تحب دير les tables de nuit ولا coiffeuse كذلك ما شاء الله. وعندنا حسين عندنا un mètre sur un mètre كذلك. شحال درنا لها هذه؟ هذه 110,000 خاوتنا، قاطيفه بالدونتيل، قاطيفه بال dentelle ما شاء الله. عندنا هذه 5 pièces اصلية ما شاء الله، 440، فيها trois couleurs، عندك كابوتشينو، عندك البيج، وعندك ال gris. قوة قوه، الله يبارك. اللي حاب يدير ال pièce يديه كرويش. اللي حاب نبيعوا له بال pièce شحال هكا؟ trois pièces ب 190. ها زيد. نزيدو هذه chemin table. هذيك chemin de table 120. اي، وهذه 130. وهذه 130 هي تجي سوا سوا. مريقله، تخرج 440 on fraque لهم حسين. عندنا arrivage les serviettes خاوتنا، عندنا arrivage تاع les serviettes ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه واش حسين؟ هذه la cape. هذه la cape تاع دراري يحبوها هذه حسين ما شاء الله. ها عندنا cape هذه تاع دراري خاوتنا ما شاء الله، 55,000، 55 والحلوس، 55 والحلوس، 55 55. عندي موديل شابين. راني partagé ت محلكم يستاهل، بارك الله فيك، ربي يحفظكم، حبكم في الله. رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش حي الجوجله داخل marché نو خوتنا، اللي ما يعرفش يدير marché نو في المارس راهو عندنا باذن الرحمن. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله، نحبكم في الله. ال cape هذه شابة حسين، سومتها مليحة، سومتها طرية خوتنا، هذه 55,000، ها 55 mille، 55، فرح الدريريات ما شاء الله. عندنا هذه يا خوتنا خدمناها الخطرة اللي فاتت، هي عاودت دخلت اليوم 110 mille خوتنا، 110,000، سربيته في الخفيف ما شاء الله، 110، 110. و les motifs تاعها هبال حسين، هذو كاع نصوروهم باذن الرحمن نحطوهم حسين. عندنا تاع léopard، عندك هذه à rayures ما شاء الله، عندك هذه كذلك، عندك هذه ثانيك، هذو كاع نصوروهم باذن الرحمن. هاي الله يبارك ما شاء الله، 110، شو الله يبارك. هذه تاع هاواي، هذه كالنخلة يحبوها تاع النخلة حسين، هاي ما شاء الله 110,000، 110 mille، 110 فقط. housse كرسي بلا جلال، كاين housse كرسي بلا جلال في ال marron كاين، مرحبا بك. هاي تاع الورد ما شاء الله 110,000. 110. راهي ايه تاع دراري. 110. واش كاين؟ خوتنا partagez ال live، بالنا راكم على. على الكوزينة اليوم راه ما حسين. ايه. صح، مور الفطور يشوفوا خوتنا، رانا نحلو مور الفطور، رانا نحلو مور الفطور، نحلو من 8:30 حتى ل 12 تاع الليل. ال centre يفتح على 8، يغلق على 12. مرحبا، ها. مدورة هذه. هذه مدورة، هذه تاع شغل تاع سياحة حسين. ايه. هذه خوتنا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه العام اللي فات بعناها، عجبتهم خطا اللي فاتت في الميزان. ايه، مع الميزان جات هاي، الله يبارك ما شاء الله. عاودت دخلت، شحال درنا يا حسين؟ 150 خوتنا، 150 mille، ما شاء الله. اللي حب يديرها فوق الطابله يديرها فوق الطابله حسين. ها هاي ما شاء الله، اللي حب يفرشها شغل tapis يفرشها normal كي tapis. خوتنا اروحوا للمحل وشوفوا البضاعة وشوفوا السلعة هذه يا خوتنا، ما شاء الله، 150 الف. فيها les couleurs تاعها، تاع جبل، تاع بحر، تاع la piscine، كفاية منايا ما شاء الله. اللي عنده la piscine كفاية يحطها à côté يا حسين، قوة تخرج ما شاء الله. ها هذه توالم في الطابله كذلك، اللي عنده طابله تاع برا، هذوك تاع اللي فيهم فوارات وكاع حسين، تخرج ما شاء الله، تجي هايلة هذيك. هذه لازم بالا وعندك كلاب. مرحبا بكم خوتنا، رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش حي جواجله، داخل سوق النور خوتنا، داخل marché نور. جاكار بلا جلال، بلا جلال عندي دوك نوريلك، ماشي مشكل. عندنا هذه سربيته تاع دراري، ها شحال دارت هذه حسين؟ 55,000 خوتنا، ها 55,000، 55,000. فيها les dessins animés خوتنا، عندك les dessins animés وعندك les clubs، ها les clubs كاين كذلك حسين. ها هذه اللي حب تشيلسي كذايا منا يديرها في اللوطو. شوف شو حسين، ها شو الله يبارك ما شاء الله، قوة. قلنا 55. هذا drap خلاه 48. drap تاع six pièces. هذا 300. في ال deux places خاوتنا، six pièces قلنا 140. وعندنا هذه six pièces خوتنا 50 mille la pièce، 300 للستة. الجاكار ها خوتنا، الجاكار والجاكار هذا sans جلال خوتنا، بلا جلال، فيه الباج، فيه ال marron، فيه ال rose، فيه ال grenat، كاع les couleurs، ال noir كذلك. شحال درنا له؟ 220 للستة. 220 للستة. les rideaux خوتنا او كاين ال rideau لولا خوتنا راهو ينقص في المحل خوتنا، رانا نجيبو منه. شو الله يبارك ما شاء الله، قوة الله يبارك. شحال فيه عرض؟ 72 عرض خوتنا ما شاء الله، tissu تاعو قوة. شحال درنا له؟ 170 فقط خوتنا، 170. و les couleurs خوتنا الكابوتشينو، البيج، ال blanc، ال gris، ال gris هذاك الهايل هذاك، ال rose هذاك الهايل هذاك. 170، 170 فقط، 170. والحلوز خوتنا 170 والحلوز خوتنا لولا والناصلي هذا الموديل اللي فيه ال à fleurs تاع دراري كذايا منايا 140 او كاين خير كبير الله يبارك. ها هذا الموديل 120,000، 140,000. عندنا تاع 220 كاين منه خوتنا. اليوم زدنا نعلقوا les modèles جدد، هاي ما شاء الله قوة قوة الله يبارك. وعندنا الياسمينة 140 كذلك، ياسمينة 140. هذا واش كاين خوتنا؟ les couvre-lits بلاصة و deux places كاين بإذن الله، تاع بلاصة ونص كاين خوتنا. une place et demie في ال deux places. ها والله يبارك ما شاء الله. في ال deux places. ها une place et demie وكاين deux places خاوتنا. une place et demie داير 130 و deux places 180 الف. ها double face فيه، هاي مخده double face كذلك، هاي منا ومنا. شو الله يبارك ما شاء الله، 130 و deux places 180. كاين بزاف. و les couleurs خاوتنا، الهبوب والشبوب كاين، مرحبا. الباج. قوة قوه، الله يبارك، les couleurs. les Mickey ثاني وكاين. les Mickey خاوتنا كاين 110 ورحي، 110 ورحي. ها الله يبارك، ما شاء الله. كيما هذا جهة طوموبيلات. جهة l'auto، جهة توما جيري. طوموبيل 110، 110. هذا اش كاين حسينه؟ هذا واش عندنا. هذا واش كاين خاوتنا، بارك الله فيكم. نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولادي يعيش، حي الجواجله خاوتنا، داخل marché نور، داخل سوق النور. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. بارطاجيو ال live ال maximum باش نلحق كامل les clients تاعنا. والسلام عليكم ورحمة الله. صحة فطوركم خاوتنا، صحة فطوركم خاوتنا، صحة فطوركم خاوتنا، نحبكم في الله. مول فطور خاوتنا من 8:30 حتى 12 تاع الليل رانا حالين في السهرة. مرحبا بكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.